قناة يوميات ناسو الخياطة. كما شفتوا في الديبيو تاع الفيديو، لو بونطالون الجيروا سروال زنقه ولو تاعو على طريقه عصريه كولباتو. هاوليك لو بونطالون يعني خيطتو سهله لا تاي، هايليك بلاستيك. وحنا عندي انا درت لكم فيديو تاع كيفاش تلصقوا لاستيك. دونك كيما فصلتو، كيما جوزتلو الخياطه، خياطه في لي كوتي من ومن، هايليك طوا والسورجي ولتحتا كيف كيف كيما فصلتو، ما نحيتلو والو. جاها قصتو المولاتو جاها، يعني هاوليك تحتا كيما فصلتو كيما خيطتو ولصقتلو لاباط هذه تاع كي قصت لها دخلت مرجلها. دونك درت لها لوغلي باليد و درت لها لوغلي باليد ودرت لها الشرابات. دونك السروال تخيط في لي كوتي في لو با، نلصق له لي بات و لاستيك لا تاي بلاستيك. وانا عندي ديجا فيديو وريت لكم كيفاش تلصقوا لاستيك. اما فيما يخص لو هاوليك هايليك كيما شفتوه مفصل. قلت لكم وقفوا الخياطه بالبرا والخيط، خيط يكون اون كولور ماشي كيما لا كولور ماشي نوار مخالف باش يبان لكم. دونك انا شوفوا خيطتو بالاورانج فوفيليتو وكي قصتو على لا بيرسون نقصت لها راكو تشوفوا. دونك دائما لازم ليسياج باسكو ما تعرفوش اكزاكتومون القيس، ما تقدرش تجيها سوا لازم تتقاس عليها. دونك هاوليك دونك خيط بالكحل. دونك نحي هاد الخيوط وندير السورجي لي بانس كيف كيف هامليك. قلت لكم يجوا جوست تحت لي سان، درت لهم فوفيلاج تانيت. اما فيما يخص لاباط تاع اليدين هادو اللي طايحين، دونك انا خليتها محلوله بالعاني، قصت لا بيرسون جاتها نقصت لها وخيطتها هامليك. دونك شوفوا كيفاش نتوما باش تجيكم ساهل باش تقيسوا، خيطوهم غير من كوتي واحد هامليك وديروا هكذا. انا طويت وخيط بالماشينه باش دوكا كي نكمل ندير لوغلي بيدي. دونك خليت هاد لي كوتي باش كي درت ليسياج المولاتو هاوليك خيطت هنايا. دونك قصت جبت عليها قصت عليها سوا. دونك هامليك ودوك نخيطهم هكذا. ومن بعد حنايا ما راحش نديرو لوغلي ديريكتومون، نديرو لا دوبلور، نخيطو لا دوبلور نخيطوها. نبداو بيان سور منا نخيطوها منا نطويها هكذا، نطويها ونجوز بالضوء كامل. هذه لا دوبلور تروح كامل على توتور ونقلبها على الداخل وندير لوغلي بيدي. ومن بعد نروحوا للبا للجليل هاوليك. شتوني كيفاش فصلتو شويه اللور شويه طويل على القدام. مولاتو قالت لي زيدي نقصي، ما حباتوش طويل بزاف. دونك نقصت الخياطه هايليك تجي من القدام هاوليك درت له سورجي لوغلي باليد. دونك دوكا كي نروح نلصقو هاوليك لو روبير مارا والمارا تاع الخياطه. ومن بعد هنا المارا اللي درتها مع الخياطه، وهنا كيف كيف المارا اللي درتها هايليك مع الخياطه. دونك يجي شويه دو بلي من دو بلي منا باش يجي شويه مكمش. دا ما لازمش يتكمش بزاف باسكو واقف. دونك والكالون نديروه لصقوه يلصق باليد. نبداو نلصقوه من لا فيرميتور من الظهر منا هكذا من الظهر ونجيبوه حتى لهنا هكذا، نجيبوه حتى لهنا. ومن بعد كي نوصلوا لهنا نمسكوه مليح. كي نوصلوا لهنا الا ما بغاش يدور راح نقطعوه ونعاودو نجو هكذا
جاسبر يعني الشرح كان مفهوم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. السلام عليكم.